اليوم اللي نتكلموا عن شراب بروتيمول. بروتيمول هو شراب يستعمل للناس اللي عندهم السعال، مهدئ للجهاز التنفسي لاحتوائه على أعشاب ونباتات طبية من بينها الزعتر اللي يعتبر طارد للبلغم ويقلل من الالتهابات خصوصا التهاب الحلق والشعب الهوائية ومضاد للبكتيريا. أيضا بروتيمول يحتوي على البروبوليس اللي يعتبر مهدئ للحلق، يقلل من الالتهابات ومضاد للبكتيريا والفيروسات، طارد للبلغم. بروتيمول أيضا يحتوي على عسل الأوكاليبتوس اللي يعتبر مضاد للأكسدة وصديق الجهاز التنفسي ونزلات البرد، وأيضا يخفف من السعال والتهاب الحلق ونزلات البرد. بروتيمول يساعد على تحرير الشعب الهوائية ويساعد على تهدئة التهاب الحلق، أيضا يخفف من تهيج الجهاز التنفسي لاحتوائه على منتجات النحل اللي تعتبر مضادة للأكسدة ومحفزة للمناعة. بروتيمول يستعمل من 2 سنين فما فوق